إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. السلام عليكم حبيباتي، يا رب تكونوا بخير وجمعة مباركة عليكم ان شاء الله. وربنا يا رب يجعل ايامنا كلها خير ويجعل ايامكم خير وبركة وصحة، وربنا يا رب يرزقكم جميعا الرزق الواسع يا رب. زي ما انتوا شفتوا كده انا فطرنا حاجة بسيطة كده، كوبايتين شاي، وكان في عارفين انتوا اسمها ايه، في الفران بيبيعوا بسكوت وحاجات زي كده، فجبنا طبقين يعني، وقلنا نفطر حاجة بسيطة النهاردة. كان عندي يا بنات المطبخ كان متبهدل بصراحة، عشان ما اكدبش هو ما كانش متبهدل قوي، ولكن انا حبيت ان انا انقل البوتاجاز بدل ما يبقى زي ما انتوا شفتوا كده في اول الفيديو، لا حبيت انقله علشان يوسع المطبخ اكتر. فقلت بالمرة بقى انضف وراه علشان احطه كده على نظافه. عارفين يا بنات الكيس الصغير ده لهلوبه، هو ده بقى اللي لهلوبه صح، ريحه ونظافه، وبصوا ريحه تحفه، ريحته قمر. بس فابتديت بقى ان انا اغسل ورا البوتاجاز كويس، الحيطان الحمد لله الحمد لله الحمد لله. انا عندي الدنيا مش متبهدله قوي، انا ايدي دايما بتكون في المطبخ، في الحيطان بتاع المطبخ، علشان ده اكتر مكان بيلم دهون، فانا ايدي على طول في المكان ده، فبالتالي تلاقي الدنيا مش متبهدله قوي. بس غسلت الحيطان اللي هي ورا البوتاجاز على طول، لان ده بنات اكتر مكان بيلم دهون، يعني ده اكتر مكان بيلم دهون حرفيا. وطبعا لو عايزين السيراميك عندكم يفضل بيلمع بعد ما تغسلوه، يبقى بنات نشفوه كويس قوي، يعني بفوطه كده قط ونشفوه كويس، او بفوطه عموما ونشفوه، يعني ايه، تنشيفه كويسه كده. البوتاجاز مغسول، البوتاجاز نضيف، التلاجة نضيفه، عارفين انتوا الحاجات اللي هي من الاعماق دي، ده بجد حاجه كده بتجيب لي راحه نفسيه، يعني لما بكون كل حاجه عندي نضيفه من الداخل، ده بيجيب لي راحه نفسيه رهيبه. بس كان عندي المكان اللي تحت الحوض ده كان مضايقني جدا جدا جدا، كان خانقني كده، فقلت لا اخلص منه بالمره. هو كان فيه ازايز يا بنات، انا عندي الحارس بتاع العماره، او اللي هي الست يعني اللي ماسكه العماره كده، وهي وجوزها، انا بفرز لها الازايز اللي هي البلاستيك، بخليها على جنب، ايا كان بقى، ازايز زيت ازايز بيبس كده، بركنها على جنب، والزباله اعزكم الله دي بتكون على جنب، علشان يعني هم بايه بياخدوا الحاجه دي يبيعوها وكده ويسترزقوا فيها، فانا بحب ان انا اعزلها لها على جنب. تمام. بس ونضفت بقى الحيطه اللي تحت الحوض دي، كانت خانقاني. وقولوا لي يا بنات، انا عايزه اقفل المنطقه اللي تحت الحوض دي، ايه رايكم؟ يعني انا عايزه اقفلها، آه فما تعرفوش هتتكلف كام وكده، ايه رايكم يعني؟ بس انا كان عندي طبعا، ما كانش عندي مواعين الحمد لله، لان انا ابتديت ان انا يعني على قد ما بكون تعبانه، بس بحب ان انا اقوم الصبح يكون المطبخ عندي نظيف مفيش مواعين، يعني بحاول من بالليل كده اي حاجه بقى على مدار اليوم بعملها بروح غسلاها، اي حاجه بعمل فيها اكل اغسلها ورايا، ليه؟ بحيث ان انا لما اصحى تاني يوم ان شاء الله ما يكونش في اي حاجه. بصوا المطبخ قمر ازاي. وايه رايكم في التغيير بتاع الرخامه بقى؟ الرخامه طبعا فرقت. الحمد لله الدنيا كانت عندي هاديه الى حد ما، يعني ما كانتش مكركبه قوي. بس طبعا يا بنات يوم الجمعه لازم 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 ننظف، لازم نبخر، لازم البيت كده لازم يبقى حاصل فيه تجديد او تغيير، يعني حتى لو انتي قاعده لوحدك. على فكره انا قاعده لوحدي، يعني انا مفيش غير انا واولادي الاتنين صغيرين، فلو حد غيري هيقول خلاص بقى، يعني فاهمين، مفيش حد طالع داخل عليا. آه، الدنيا مش شرط ان هي تكون نظيفة، لكن لا، انا عندي يوم الجمعة ده معروف يا بنات لازم نشغل قرآن، لازم ننظف، لازم نعمل بخور في البيت. عارفين انتوا التغيير ده هو يوم اصلا مميز ويوم محبوب فلازم احنا كمان نستفاد باليوم ده. كان عندي بنات الدنيا بره الشقة بقى، بجد القطط بتزهقني وبتقرفني في عيشتي،
مبهدلين الدنيا جدا، مع ان انا المفروض ما اعملهوش لان اصلا في حارس وكده بتعمله. فبصراحة انا ما بيعجبنيش اعمل حد يعني. هما كذا مرة بينضفوه بس بلاقي كل حاجة مكانها، ويعني فاهمين اللي هو الدنيا مش نظيفة قوي. فقلت لا بقى انا لازم انضفه، حتى لو يعني مع ان انا قدامي جار برضو تاني، بس قلت لا يعني ايه. النظافة دي بتكون يا بنات للكل يعني. وبعدين ليا انا اولا، انا لما بطلع كده وافتح الباب والاقي اشم ريحة مش كويسة او بلاقي حاجات مش نظيفة، فبصراحة بتجيني كده، بحس ان انا عندي اكتئاب. فمسكتها بقى بالفرشة يا بنات. انتوا لو تشوفوها في الاول اصلا كانت يعني لا تطاق. مسكتها بقى بالفرشة، نضفتها تنظيفة كويسة كده. بصوا يعني مش قادرة اقول لكم، غسلت قلبي من جوه. انتوا عارفين اللي هو الكيس اللي انا قلت لكم عليه ده فضيت لها الكيس بحاله بقى عشان البقع، وحطيت ازازة هنا للقطط يا رب يرحموني. بس والدنيا بقت فله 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 يعني. حتى استلمتين، شفتوا استلمتين اللي هما طالعين على الدرجة اللي فوق دول، والله جبتهم معايا بالمرة. كان عندي برضو الباب بتاع الشقة كان مطرب من بره، لان هما لما بيجوا يكنسوا السلم وكده، فالتراب طبعا بيطير على الباب وكده، والباب عندي عشان لونه بني فبيتبهدل بسرعة. بس يا بنات، ودخلت بقى جوه. انا عايزه اقول لكم انا جايبه لكم المختصر، لكن الحاجات دي اتعملت في وقت كبير جدا جدا جدا. وساعات كنت بقفل الكاميرا واروح انضف تحت الانتريه واجيب من هنا واعمل هنا. بس انا جايبه لكم اللي هو المختصر كده علشان اشجعكم، وانتوا كمان وانا كمان اتشجع بيكم. ولو وصلت لحد هنا متنسيش تعملي لي اشتراك ولايك، واشوفكم الفيديو الجاي على خير. والدنيا بقت عندي زي الفل ونظيفه وزي القمر، وبحبكم جدا.